بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الله جل جلاله. نعم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. الله الله الله. صلوا على حبيبي صلى الله عليه وسلم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. تكبير ما شاء الله. نعم الله يبارك فيك. ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. صدق الله العظيم. ما شاء الله جزاكم الله خيرا. ما شاء الله.